المسلمين برضاك وسددهم بطاعتك وتقواك. اللهم انزل علينا البركات المتتابعات واجعلنا مباركين اينما كنا. اللهم بارك للمسلمين في دنياهم في دينهم ودنياهم. اللهم عليك بالصهاينة المعتدين. اللهم عليك بالصهاينة المعتدين. اللهم عليك بالصهاينة المعتدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انزل نصرك وعزك على اخواننا في فلسطين. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك وعنايتك. واحفظ اللهم المسلمين يا حي يا قيوم. اللهم وفق خادم الحرمين وولي عهده لما تحب وترضاه. اللهم وفقهما الى كل خير يا ذا الجلال والاكرام وايد بهما الحق يا كريم. اللهم اغثنا. اللهم اغثنا. اللهم اغثنا. اللهم اسقنا. اللهم اسقنا. اللهم اسقنا. اللهم اغثنا غير رحمة يا ارحم الراحمين. اللهم انك رؤوف رحيم غني حميد. اللهم اغننا بفضلك. اللهم اغننا بفضلك عمن سواك. اللهم بارك لنا. اللهم انزل علينا الغيث. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم مسنا وعضنا وبهائمنا الضر يا ارحم الراحمين. اللهم انزل علينا الغيث. اللهم انزل علينا الغيث. اللهم انزل على جميع بلاد المسلمين.